اللي يكبر. نعم منك ابو سرحان. الله يسلمك. بالفعل بربعه هم تكبر وتظل بلابته تتشيم وتفخر. اكو زلمة يطشر الحكي وينثر بيه، واكو زلمة يلم الحكي المطشر. اكو زلمة يلاجي التفق من كل صوب، واكو زلمة تثور تخلي وجهه اصفر. اكو زلمة يقول لك هذا عيب البيك، واكو زلمة يقصك عنه بس تفتح. اكو زلمة تدحكه تدحكه ولم فيت وياه، واكو زلمة تدحكه وبالبخت تعثر. الله الله. اكو زلمة انحضر وان ما حضر موجود، واكو زلمة ولا شيء مثل شيل الضرب. وين ياهم؟ اصغر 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 ويا ربعك كون ما تنشاف، اولهم يصير بالربع يصغر. عافية. يا ما عندك به الجار، يا ما عندك به ها عليه من نافخ صدره، يا ما.